الإمكان. بتذكر كل لحظة بيناتنا، كل كلمة حكيناها، كل همسة ونظرة بيننا، أنفاسنا قدسناها. كيف كنا وكيف صرنا، شو اللي فرقنا، غروري أم ضعفك لما قدرنا، كيف بعدنا وإحساسي بحضورك لسه عم يخشع، قلبي كان عم يحكمني طب ليش هلأ عم يدمع، كل يوم الصبح بدي فيق بدون هالجرح وصوتك اسمع. هالمرة آسفة انت بتكرهني، كيف بدك يعني حبك ونسيت وعدك تحملني، انا ما نسيت لا صدقيني، كيف فيني انسى، كيف الواحد بنسى قلبه بينجبر عروحه يأسى، مو بايدي اذا القدر حكم بيناتنا وفرقنا، شو بدهم مني قلتلك لسه عندي حبي، بس بعيون المجتمع هاد قليل وما بكفي، بدهم بيت وبدهم مركب، بدهم روح وبدهم موكب، بدي رحمة من الرب ما بدي لشوفك منصب، كان دعائي كل صلاتي اني شوفك ام ولادي، حتى كانون وتعي لقلك هلا كسروا فؤادي، برأيك ما بعرف عبر بس الراب كان ملاذي، قوتي كانت بسمة منك، كانت نظرة دايما بقول انا اقوى ما رح اعرف حسرة، يلي ما قدرت عليه بكرة رح يكمل مع غيري، حتكوني سعيدة لا تفكري شو مصيري، حتكوني سعيدة لا تفكري شو مصيري. وبكينا يوم غنى الآخرون ولجأنا إلى السماء.